الوشوش انا شايف البشر انا يشرب اهلا يستقبلوا تحت وبيسيبوا الاوراق يا مالي الهموم معاهم في نار يا باعث يا ربنا ننسى الناس دي جايه تستمع ولا جايه تفرح؟ احنا جايين نفرح يا جماعه ولا جايين نقعد نمثل بعض كده؟ صلي على النبي. هات حبيبك النبي نسمع سقفه لاصحاب الفرح يفتحوا الفيديو يصوروا الناس اللي قاعده تحت في الاستوديو. صلي على النبي معانا كده. اللي معلول في عيد اللي بينه وبينه يسمعني سقف